السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. خوتنا، ان شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير. اليوم جبنا لكم ال chambre رايده اللي كنتو شفتوها في la couleur marron، رانا جبناها لكم في ال noir خوتنا، اللي خرجت تحفة ما شاء الله. قبل ما نبداو نشرح لكم هذا la vidéo، نقول لكم abonnez في la chaîne YouTube وفعلوا زر الجرس هكا باش يلحقكم كل جديد. وما تنساش خوتنا، رانا داير لكم مسابقه، روحوا كامل كامل تشاركوا فيها. قولوا لي كيفاش نشاركوا؟ رانا داير لكم في une vidéo، في هذيك la vidéo commentez فيها بالاسم تاعكم واللقب تاعكم والولايه، وحظ موفق خوتنا. وايضا في الانستغرام رانا داير لكم هديه خلاف خلاص خوتنا، كيف كيف روحوا تشاركوا. نبداو على بركة الله، نشرح لكم la chambre رايده، وراح نبداو كالعادة ب le lit 1m90 sur 1m60، le grand dossier بال capitonné في اللون الاسود في l'anti-tache، l'encadrement كامل en bois rouge، le petit dossier كذا مثل يا خاوتنا. كيما راكم تشوفوا، خدمة بزاف بزاف متقونه، حاجة magnifique. شوفوا الله يبارك le grand dossier. نروحوا ننتقلوا direct نشوفوا les tables de nuit. خاوتنا، les tables de nuit خرجوا تحفة الله يبارك. كيما راكم تشوفوا، un seul tiroir، كيما راكم تشوفوا كبير الله يبارك، rail turque، ouverture facile، خدمة بزاف بزاف متقونه. ندخلوا نشوفوا ونلقيو النظرة لداخل خوتنا. كيما راكم تشوفوا، très très bien fini، toujours اثاث ثقة بازيلكم على la finition، على la solidité. ننتقلوا نشوفوا القطعة الثانية في هاد la chambre، واللي هي la coiffeuse. خوتنا، خرجت تحفة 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 ما شاء الله، فيها 1 2 3 4 tiroirs الله يبارك، plus le pouf اللي راهو encastré، اللي خرج تحفة ما شاء الله. كما راكم تشوفوا، قاعدة زجاجيه في اللون الاسود، خرجت متناسقه الله يبارك مع التصميم تاع la chambre. مرايا خوتنا اللي راهي ب l'incision، يعني راهي في ال plein، toujours rail turque، ouverture facile. خوتنا، كما راكم تلاحظوا، فيها une très très belle finition. خوتي، la finition في هاد la chambre الله يبارك، كما راكم تشوفوا، فيها خدومه en bois rouge، خدمة تاعها بزاف بزاف متقونه. يلا خوتنا، ننتقلوا نزيدوا نشوفوا le pouf تاعها. هاو لكم خوتنا، كما كنت نقول لكم باللي encastré، تجبدوا خوتنا كما راكم تشوفوا فيه، يعني حاجة ما شاء الله، حاجة ما شاء الله، حاجة ما شاء الله خوتنا. كما راكم تشوفوا خوتي، حاجة بزاف بزاف متقونه. يلا خوتي، نروحوا لاخر قطعه في هاد la chambre، واللي هي la garde-robe. la garde-robe الله يبارك في le haut تاعها، فيها ثلاثة les spots كيما راكم تشوفوا، تقدروا تبدلوا les couleurs كيما تحبوا، فيها trois portes coulissantes كيما راكم تشوفوا، يعني chambre تاع ضيق خوتنا. Surtout صحاب اللي عندهم les appartements، ن proposer لهم هاد la chambre رايده خوتنا، يعني خدمة بزاف بزاف شابه، حاجة في جديد خوتنا. بالنسبة للتقسيم الداخلي، dressing الله يبارك، فيها 1 2 3 4 étagères، يعني خمسة دفات. في الوسط عندكم étagère و espace pour la tringle، وعلى الجهة اليمنى كذا ومثلي خوتنا. هذه هي la chambre رايده، نتمنى تكون نالت اعجابكم. السعر تاعها 14 مليون و800 مع النقل والتركيب لجميع الولايات. و toujours نذكركم le pack détente اللي دارته اثاث ثقة، واللي فيه matelas détente، sommier، coffret، pouf، porte-manteau، زوج مخايد ومسند، هذوما كامل ب 4 ملايين فقط، 4 ملايين فقط خوتنا. Alors اللي عجبته la chambre، الارقام راهي في اسفل الشاشة خوتنا، اتصلوا بينا نجيب لكم la chambre تاعكم حتى للدار وتخلصوا في داركم خوتنا. وهذه هي اثاث ثقه، نتلاقاو في فيديو واحد اخر و story واحد اخر، بث مباشر واحد اخر. خلونا الاراء تاعكم في التعليقات، وما تنساوش تبارطاجيو لنا la vidéo le maximum، وسلام.